شلون اكتبها باسمه؟ باسم ولد اخوك. نويشي؟ ناشي اللي سرقته حلاله وحرمته من ورث ابوه. اي بس تبي تكتب ولا ثورت فيك؟ ادري بس الصورة اللي وصلوها لك غلط. اكتب. حاضر حاضر. اكتب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير. صباح النور. صباح الخير أبلة لولوة. صباح النور حبيبتي. شلونك حبيبتي؟ صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. حصة، ما أدري بس أحسك تعبانة اليوم، إيش فيك؟ أبد، بس مو نايمة عدل اليوم. ليش؟ عسى ما شر. ما شر حبيبتي، بس أمي كدرتني شوي. أمك؟ ليش قايلت لك بعد؟ وأمي عندها سالفة غير سالفة الزواج تحكي فيها؟ في أحد متقدم لك؟ لا هو. صباح الخير. صباح النور. هي ما قالت كذي بالضبط، بس سولفت لي عن ولد اختها، وانا اعرف امي عدل، ما تنقز الا وهي براسها شيء.